السلام عليكم، إن شاء الله تكونون بخير. بهاي المحاضرة راح ندرس على موضوع الووبينج كاف اللي هي السعال الديكي. إن شاء الله تكون سهلة سهلة محاضرتنا. فالمهم الانترودكشن هي مقدمة بسيطة كلش على موضوع الووبينج. فيقول لك اللي هي حيل معدي وسبب البورتوديلا راح اخذ بس الكلمات المهمة عمدين ما نطول بيه. احنا هذا المرض يتميز بالكاف مالته اللي هي تصير باروكسيزمال كاف اللي هي مقصودها يعني انتيابية او نوبية بشكل نوبات تجي، وغالبا تشتد بالليل وتصير بشكل ووبينج اللي هي نفس السعال ما تديك او صياح الديك. فالمهم كان ليد تو سيفير كومبليكيشن. هاي يعني احنا حنشوف الكومبليكيشن بعدنا. فيقول لك على الرغم من advance in vaccination it is endemic disease worldwide. احنا and remain significant global public health concern particularly affects infants and unvaccinated population. قال لك على الرغم من قد قدمنا وش قد تطورنا بالعلم بس لحد الآن ما قادرين نوقف بوجه هذا المرض، وهو مرض كلش اندمك وغازي للعالم ويأثر على أغلب شيء على الأطفال وعلى الأشخاص الغير ملقحين. زين، هنا يقول لك الهيستوريكال الماضي مالته منين يجي ما ادري شنو. فهنا ريكوجنايز سينس يقول لك انعرف من القرن ال16 بورتوديلا بيرتوسيس ايزوليتد، فصلوا اول مره من الجسم بواسطه بورديت اند جينكول. المهم before vaccine pertussis was leading cause of child mortality globally. يقول لك قبل لا نكتشف الفاكسين كان يودي الخطية هواية يموت أطفال أو غالبا يموت الأطفال عالميا. فالمهم هذول العلماء احنا global burden of disease يعني هاي الحدود مالته شلون انتشار ما ادري شنو. المنظمة العالمية سجلت هاي يعني صراحة مو مهم هالقد نسبة بهالقد هيجي، وبسنة 2014 قد صارت نسبة اندمج بعدة بلدان وكذا. زين، هسه هنا نبدأ الحكي. الباثوجينيسيس شي يقول البيرتوسيس هي عبارة عن acute highly contagious pediatric disease. المهم هو مرض مال أطفال، مو مال أطفال صراحة كل الأعمار يجي بدون استثناء، بس هو يؤدي الأطفال بشكل خاص. هنا السالفة. فالمهم بيدياتريك ديزيز وسالفة ما شنو اكيوت وهاي كونتاجيوس، معدي بشكل فظيع واكيوت. زين، احنا الكبار والادolescent افكتد حوالي 95% بيمن. يعني منين جاي؟ شوفوا اكو ثلاث انواع. اكو بورتوديلا بيراتوسس، اكو بورتوديلا بارا بيراتوسس، اكو بورتوديلا برونكو سبتسيمي. يعني شنو هاي؟ بشوفوا البورتوديلا بيرتوسس هي الاصليه اللي هي سعال ديكي. بارا هي وحدة شبيهة بيها وتسوي نفس الأعراض، والأخيرة اللي هي حيوانية ممكن تجي للإنسان وتسبب هذه الأعراض اللي هي نسبتها كلش قليلة. هذا الحكي يعني مو ذاك الامبورتنت، بس هي نظرة عامة. فالمهم احنا عرفنا انه هو يصيب الكبار ويصيب الأطفال. الكبار أعراضهم عندهم بس أخف من الأطفال حيل يتأذون. فنجي إن شاء الله الصفحة اللي وراها. يقول لك أول شيء البرايمري ووبينج كاف از توكسين ميديتد ديزيز، هو عبارة عن مرض يولد توكسين عنده سم. زين، احنا البكتيريا اتاج شلون الشغل مالته؟ مجرد انه البكتيريا تدخل تشلب بالسيليا راح تشلها تسوي باراليسيس وتسوي ديستركشن، وهنا راح يصير عملية من الانفلاميشن ويتدخل with the clearance of pulmonary secretion. احنا يعني يصير تداخل بين الجهاز السكريشن مالت الجهاز التنفسي، السكريشن مالت السبيوتم وكذا، وصير عملية التهابية. زين، احنا ليش؟ لانه الووبينج كاف بشكل خاص تزيد القحة وتزيد السكريشن، فهنا راح يصير التهاب ويصير عندنا سبيوتم. فالمهم احنا البيرتوسيس انتيجين allow evasion of host defense. احنا يعني شنو allow evasion؟ يعني تدمر الدفاعات مالت الجسم، مثل من ليمفوسايتوسيس بروموتد بات امبايرد كيموتوكسيس. يعني شنو؟ شوفوا احنا صراحه عندنا انواع من الدفاعات مالت الجسم اللي هي ليمفوسايت كيموتوكسيس، فيقول لك ومن ضمنها الليكوسايت الى اخره. فالمهم يقول لك هي ما راح تروح توصل للليمفوسايت، ما حتاثر عليها، بس تاثر على الكيموتوكسيس اللي هي الاي جي اي.
فهمتوني؟ تأثر على الكيموتاكسس بس ما تأثر على الليمفوسايت، فيصير ليمفوسايتوسس بس فشل بيمن بالكيموتاكسس اللي هي النوع الثاني من الدفاع. زين، هاي الحياة مالتها انه هي دخلت من خلال التنفس للجهاز التنفسي، احنا بالإرازة للجهاز التنفسي، وراها التصقت بيمن بالسليتد، تكاثرت بيها انه بسبب لها زادت بالميوكس، احنا دمرت السيليا وسوت لها باراليسيس. اخير شيء ايش راح يصير؟ سكريشن اوف اودر توكسين، نشرت السموم مالتها واثرت سيستمك. يعني اخير مرحله من المرض انه هي تاثر سيستمك. زين، epidemiological determinant. هنا ايش عندنا 3 نقاط. اول شيء الايجنت فاكتور، راح ناخذ بيها الاورجانيزم وناخذ بيها الهوست. زين، ثاني شيء شنو هو الهوست فاكتور؟ ايجنت فاكتور. ثاني شيء الهوست فاكتور من ناحيه انه هو عمره، جنسه، شو اسمه واميونيتي، المناعه مالته، مثلا ماخذ لقاح ما ماخذ لقاح وكذا. وثالث شيء اللي هو العامل المشترك اللي هي الانفايرمنتال فاكتور. 3 عوامل. زين، قصدي الرابع بعد المود اوف ترانسميشن. زين، هنا هذني خلصن. هاي شنو عبارة عن النقاط اللي هي الابيديميولوجيكال، الانتشار مالت العوامل اللي اثرت عليه. عامل راجع للمرض اللي هو الايجنت فاكتور، عامل راجع للمضيف اللي هو الهوست فاكتور، عامل راجع للانفايرومنت، وعامل راجع للفاكسين. زين، نجي للايجنت. شنو اللي يميزه؟ البورتديلا هي عبارة عن جرام نيجاتيف، احنا ايروبيك باسيلاي ريديوس توكسين. اذا هي اول شيء ايروبيك، هنا المصيبه مالتها في هذا الشيء لما يقولون لنا ايروبيك اذا هي مستقره بالرئه، راح تولد توكسين اللي هو بيراتوسيس توكسين اند تريكيال سايتوتوكسين. عندها نوعين من اسم بيراتوسيس توكسين وتريكيال سايتوتوكسين، مسؤول عن المانيفستيشن. اذا من المسؤول عن الاعراض مالتها هي التوكسينات اللي حتولدهم. زين، ويعتبر الانسان هو الريزرفوار الاساسي لها. فيقول لك الريزرفوار فور بروتيديلا هو الهيومن، على الرغم البكتيريا don't survive long period in the environment outside the body. يعني يقول لك ما تطول، هي اذا خرجت من جسم الانسان ما تطول عايشه، تموت. زين، making a human soul of reservoir، يعني هذا الشيء انه هي ما تعيش بسرعه خارج جسم الانسان، خلى الانسان هو الريزرفوار الاساسي لها. زين، فيقولك من ناحيه الانسان شنو؟ الهوست هو الهيومن، primarily children and unvaccinated، وبشكل خاص الأطفال والأشخاص الملقحين. زين، however it can infect individual of all age، احنا ما تستثني كل الأعمار تصيبها، especially خاصة الأشخاص هم عادوها المملقحين واللي عندهم تناقصت المناعة مالتهم from vaccine and previous infection. شوف شنو مقصودهم شو اسمه have warning infection warning immunity، قصدي from vaccination and previous infection. شوفوا اكو اشخاص ياخذون لقاح، احنا بعدين راح ناخذ انه لقاح نوعين من اللقاح عندنا. النوع الاول يعطي مناعه قويه بس اثار جانبيه قويه فما نعطيه. النوع الثاني يعطي مناعه ضعيفه بس شنو يعطي مناعه، والمناعه هاي تدريجيا تنزل تقل. فالوارنينج اميونيتي قصدهم لما تقل المناعه، لان هو اذا شخص مصاب به قبل وتدريجيا لما يختفي من جسم المرض ويطيب هم تبدا تقل المناعه مالته. والاشخاص اللي ملقحين ومن اللقاح من النوع الثاني هم تدريجيا تقل المناعه عندهم. فيقول لك الاشخاص اللي ما ملقحين والاشخاص اللي قلت المناعه مالتهم والاطفال هم اكثر عرضه لهذا المرض. زين، هسه هنا نكمل. يقول لك الهوست فاكتور. هسه احنا اخذنا الاورجانيزم فاكتور، هذا الهوست فاكتور راح يحكي على الايج والسكس. الايج بشكل اشوفوا، خلينا نخلص من السكس. هي معروف انه النساء اكثر رقم من الرجال، فاحنا يعني حنصاب به اكثر. زين، الايج يقول لك انه بشكل خاص يروح للاطفال يأذيهم. زين، والمورتاليتي هو اعلى بالاطفال وخاصه اللي عمرهم جوز 6 سنين 6 اشهر قصدي عذرا، احنا نجوز 6 اشهر. زين، الكبار بالعمر وخاصه يعني الاطفال شلون يعني الكبار بالعمر وفوق ال 12 وكذا تصير اصابه مالتهم اخف. زين، واكت اس ريزرفوار احنا يعني الكبار بالعمر كلش او مناعتهم زينه الاميونيتي مالتهم يعتبرون جاست ريزرفوار احنا. والمصيبه مالتهم انه spreading the infection to infant. شوفوا انا سمعت البصمه مالت الدكتوره تقول انه
الأشخاص الكبار بالعمر ممكن حتى ما يحملون الأعراض، بس شنو حاملين للبكتيريا ببلعومهم، أو ممكن بس سكاف قليلة وحاملين للبكتيريا، فبهاي الحالة راح تنتقل البكتيريا للطفل، وهي المسؤول عنها كان منو؟ نبع الحنان اللي هي الأم. فممكن الأم هي اللي تنقل البكتيريا، على الرغم من إنه هي أبدا ما تدري بنفسها مصابة بها. زين، هنا نجي على من ناحية المناعة الاميونيتي. يقول لك الاميونيتي after infection or vaccine is not lifelong، يعني هاي الفاكسين انفكشن سابقة ما ادري شنو ما راح تعطيك مناعة تامة طول العمر، لا. فهذا الشيء تحتاج انه بوستر دوزز، يعني مقويات. زين، maternal antibody don't provide sufficient protection to at birth، يعني شنو حتى الأم اللي يعني عندها انتيبوديز، الانتيبوديز اللي تنقل للطفل مالها ما راح تنفعه انه يعني يخلص من المرض، ما راح تنفعه انه تنقله من المرض او تحميه من المرض. زين، يعني نقدر نقول هذا مرض استثنائي، اول مرض الام يعني ما تفيد المقويات او الانتيبودي مالتها للطفل. فهذا الشيء اكثر الفئات العمريه اللي معرضين للموت هم اللي عمرهم اقل من 6 اشهر. زين، اقل من 6 اشهر. زين، شو يقول لك environmental factor، النوع يعني او الجانب الثالث. احنا ايش اخذنا هسه؟ 3 جوانب اللي هي شو اسمه اورجانيزم والهوست فاكتور والانفايرمنتال فاكتور راح ناخذه، ويبقى لنا الاميونيتي فاكتور، لا المود اوف ترانسميشن. فالانفايرمنتال فاكتور راح ياخذ لك من ناحيه سيزوناليتي ومن ناحيه سوشيو ايكونوميك. احنا السيزوناليتي يقول لك كل سنه هو يعني المرض ينتقل، بس اكثر شيء ياخذ له جانب بالشتاء اكثر. زين، احنا السوشيو ايكونوميك كونديشن هاي الريسك ان لور ايكونوميك، طبيعي الناس اللي تعبانه حالتهم الماديه راح يكونون اكثر عرضه، وكذلك الاوفر كراودد سيتنج، المناطق المزدحمه راح تكون اكثر عرضه لنقل المرض. زين، هسه هنا المود اوف ترانسميشن هو قاعد بالرئه، يعني رايكم بيش راح ينقل من خلال الكونتاكت، من خلال الكاف، من خلال الدروبلت. احنا ايروي دروبلت. فالمهم دروبلت انفكشن برايمري مود اوف ترانسميشن. زين، من خلال شنو؟ الريسبيراتوري دروبلت، اللي هي تصير هاي الدروبلت شلون تطلع؟ بالكاف، بالسنيز، بالكلوز كونتاكت. زين، يقول لك الolder solvents who may be harboring the bacteria in their nose and throat can bring the disease to home and infect infant in the household. المهم يقول لك الكبار بالعمر ممكن انه يعني ينصابون ويحملون البكتيريا ببلعومهم ويجون للبيت ينقلونها للاطفال. فهي انا قلت لكم المسؤول عن هذا المرض ممكن يصير نبع الحنان. زين، فوميتس بلاي مينيمال رول، يعني يقول لك الادوات الالعاب المدري شنو، يعني لها دور خفيف الا اذا كانت الاصابه مثلا او الدروبلت عليها فريش. احنا قلنا المرض الاورجانيزم ما يطول برا، يعيش جسم خارج جسم الانسان. فنجي هسه هنا الديزيز دايناميك حياه الكائن. هذا الكائن يدخل ورا ما يدخل جسم الانسان راح ياخذ له 3 مراحل. اول مرحله incubation period، ثاني مرحله period of communicability، ثالث شيء احنا secondary attack rate. شو اسمه الانكيوبيشن بيريود احنا راح نشوفها هي اسمها الكاترال. شوفوا هاي المرحله بالضبط هي المسؤوله عن الكونتيجيوس، هي المسؤوله عن العدوى، وراح تعطي اعراض ما تخليني اميز انه هي موجوده، يعني انه هي بالضبط البيراتوسيس ما راح اقدر اميزها. فاول ما يقعد له من 7 ل 14 يوم، ممكن حتى ال 21 يوم بجسم الانسان، مجرد انكيوبيشن، يعني مجرد انه دا يتكاثر، دا يحصن نفسه زين، يقوي شلون دفاعاته حتى يطلع الاعراض. وراح شنو البيريود اوف كوميونيكابيلتي، يقول لك شو اسمه اعلى كوميونيكابيلتي يصير خلال الكاترال. هنا اللي هي المرحله الاولى من المرض، اول ما تطلع الاعراض. شوفوا عذرا صراحه شبهت. فالانكيوبيشن بريود احنا نعرف الانكيوبيشن بريود هي المرحله البسيطه من المرض اللي قاعد يتكاثر بها، ما يعطيك اي اشعار عن نفسه. احنا حتاخذ لها 2 أسبوع الى 3 أسابيع. وراها شنو البريود اوف كوميونيكابيلتي اللي هي يطلع بيها ينشر نفسه، يعني من هذا الجسم الجسم ثاني. فاحنا لما يبدا يريد ينشر نفسه ويطلع من هذا الجسم راح يعطي اعراض. اعلى الاعراض راح تصير بالمرحله الاولى من حياته،
هنا اللي هي الكاترال ستيج. واول اسبوع او اول 3 اسابيع قصدي اول 3 اسابيع من المرحله الثانيه اللي هي باروكسيزمال ستيج. زين هنا سكندري اتاك ريت يعني انتقاله من اقارب الاقارب او من الام لابنها او من اخ لاخوه، يقول لك نسبه 90% المرض ينتقل من شخص لشخص داخل البيت. سكندري اتاك. زين يقول لك if untreated person can transmit pertussis from onset of symptom احنا 2-3 week after onset of coughing. الشخص إذا ما تعالج ممكن إنه ينقل المرض بداية أول ما تطلع الأعراض لحد 3 أسابيع إحنا بعد ما onset of cough، يعني أول ما تطلع الأعراض وياها الكف وتاخذ 3 أسابيع. زين period of communicability is reduced. يقول لك شو اسمه الفترة هاي مالت الانتشار ممكن نقللها 5 أيام إذا أخذنا أنتيبيوتيك. زين يعني هاي اللي قدرهم رب العالمين عليه إنه 5 أيام بس يقللون من الإصابة. زين هنا شو يقول الكلينيكال فيتشرز. شوفوا هنا راح نبدأ على مرحلة الأعراض فقط. احنا قبل شوي قسمنا على مرحلة حياة الكائن حسب العمر مالته. أول ما دخل هو أخذ له انكيوبيشن يتكاثر يقوي نفسه، ثاني مرحلة أخذها كوميونيكيشن، ثالث مرحلة أخذها شنو السكندري أتاك. هسه أنا حيجي شنو مرحلة الأعراض، قسم نفسه أو قسمنا حياته حسب الأعراض. الكاترال ستيج، باروكسيزمال ستيج، كونفولسنت ستيج. الكاترال ستيج راح تجيني فلو لايك شو اسمه سيمتوم اللي هي أعراض نفس الإنفلونزا بحيث ما أقدر أميز هذا المرض عن غيره. إحنا راح تاخذها هاي فترة أسبوع إلى أسبوعين. زين وراح ايش حيصير باروكسيزمال ستيج اللي هي هنا راح أميز المرض بسبب الكاف مالته. زين فيقول لك من 1 إلى 6 أسابيع وراها حتكون سيفير كاف بالضبط، inspiratory whooping بحيث شنو whooping هي هاي الميزة مالته، cyanosis and vomiting. وراح شنو convalescent stage اللي هي مرحلة الريكوفري gradual recovery. زين with occasional يقول لك occasional recurrence of symptom ممكن انه يعني صدفة ترجع للأعراض وكذا يعني symptom بس هي تكون أخف من الأوائل بهواية. زين هسه هنا ممكن تصير complication، طبعا ممكن يصير complication. هنا إذا صارت secondary attack مال بكتيريا ثانية فراح يصير عندنا نيمونيا، ممكن يصير عندنا ديهايدريشن، ممكن يصير عندنا اوتايتس. غيرهم ممكن يصير عندنا نيورولوجيكال كومبليكيشن، يعني ممكن يعني بالدرجة الأولى يصيب الرئة والدماغ. فالنيورولوجيكال هي السيزار الانسيفالوباثي وكذا. فالمهم هسه نجي إن شاء الله للكلينيكال مانجمنت. هسه لا خلينا نوصل يا صفحة هاي اللي هنا الجزء الأول. هسه احنا نراجع مراجعة خفيفة اللي هي 20 صفحة اللي فاتت. شوفوا هذا المرض عبارة عن مرض كلش معدي يصيب كل الأعمار بدون تحديد، كل الأجناس الجنسين قصدي كل الأجناس الجنسين. فهذول يعني ورا ما يصيب الشخص احنا ممكن انه الأعراض ما تبين عليهم الكبار بالعمر او أعراضهم خفيفة. احنا بس أدية الكبرى هم للأطفال وخاصة الأطفال اللي عمرهم جوز 6 أشهر. لا المناعة مالت الأم تحميه. وإحنا نقول شو اسمه ممكن إنه ترجع الإصابة تصير بيه مرة ثانية حتى لو ما أخذ فاكسين أو حتى لو مصاب سابقا، لأنه ما عندهم لايف لونج اميونيتي. إحنا الحياة مالته قسموها نوعين. إحنا مرة حياة حسب الأعراض شو تبدي، مرة حياة حسب الأعراض شو تبدي اللي هي الانكيوبيشن بريود مستقر وما يطلع أعراض. ثاني شيء الكوميونيكابيلتي اللي هي يطلع من الجسم وينتشر. وراها شو اسمه الاتاك سكندري اتاك. وراها مرة ثانية قسموها حسب النوع مالت الأعراض اللي هي الكاترال ستيج وش اسمه باروكسيزمال ستيج وكونفولسنت ستيج. الكاترال اللي هي كانت أول مرحلة اللي هي تكون أعراض تشبه الإنفلونزا وما أقدر أميزها، راح تكون المرحلة الأكثر شدة من ناحية شو اسمه العدوى. وراها راح تاخذ لها أسبوعين إلى 3 أسابيع من الباروكسيزمال ستيج تطي بها عدوى هنا. وراح تتميز الباروكسيزمال ستيج بالووبينج بالضبط. وراح تجي وراها مرحلة الكونفولسنت ستيج اللي هي مرحلة الريكوفري.